اذا عندكم في الدار هذا ال moule العجيب مع حبيبه تاع البيض، نروح نوري لكم واحد la recette هايلة. حطيت هنا هذيك الحبيبة تاع البيض، درت معاها 5 مغارف كبار تاع السكر، انا درت البني، نتوما تقدروا ديروا العادي. درت ثاني رشه تاع الملح وخلطتهم مليح بال fouet، نخلط مليح. من بعد نضيف على الخليط هذا 5 مغارف كبار تاع الزيت ونكمل نخلط، ومن بعد ندير ثاني 6 مغارف كبار تاع الحليب مع la vanille ونخلط مليح حتى ينسجموا كامل المكونات هذوما وتحسوا بلي داك السكر داب كامل. ومن بعد نروح ندير النواشف. انا النواشف تاعي غربلتهم، درت لهنا 5 مغارف كبار تاع الفرينة قلت لكم غربلتها مع مغرفه كبيرة تاع الكاكاو. الكاكاو خيرو داك البني اللي الذوق تاعو شباب هكا باش الكيكه تاعكم تجيكم بنينه. ودرت تانيك paquet تاع la levure chimique وخلطت مليح مليح حتى الخليط تاعي ولا لي lisse. فرغته في هذاك ال moule العجيب بعد ما كنت دهنته بالمارغرين ورشيته بالفرينه، وندخل الكيكه هذه طيب على 180 درجه مده 20 دقيقة. كي تشوفوها تحمرت من تحت شعلوا لها شوية من الفوق، خلوها طيب مليح، طفوا عليها ومن بعد ديروا لها ثقوب بالموس وفرغوا عليها ganache de chocolat. هنا ganache de chocolat درت la crème fraîche مع شوكولا، ذوبتهم على النار، فرغتهم من الفوق، زينتها بشوية تاع pistache، خليتها بردت مليح وقدمتها. شوفوا جات بزاف بزاف بنينه، كملوها في دقيقتها، لازم تجربوها باش تعرفوا بنتها.